نحبوا نستفيدوا من سيادتك. ما تم حتى مشكل. ربي ينفعنا. عايشك، ربي يخليك، عايشك. اسمعني، انا نحب نفهم، انا نحب ربي يعني باش تاخذي الشهادة هذه وتمارسي المهنة هذه، شنو المؤهلات تاع اللي يحب يمارس المهنة هذه؟ اسمعني يا خويا، كل واحد، احنا ما ندخلوش في الموضوع. لا ندخلوا باش انا نحب نولي كتاب ايضا. اسمعني يا خويا، اسمع. انا علاش قلت لي حاب نولي روحاني؟ شبيني ما نوليش روحاني؟ تولي روحاني يمشي لوزارة العدل. يعني قلت لك شنو يلزم يلزم وزارة العدل؟ يعني قرايه ولا مثلا الدكتور. سؤال مهم مدام شريف. هذه اشياء غامضة وفيها برشا امور مريبه.